سارة، عمري 25 عام. المهنة ديالي مصممة مجوهرات و diamantaire، كندير freelance في expert ديال ال diamant والاحجار، و كنصاوب ال design ديال الحوايج و كيفاش. اللهجة ديالي مغربية، غير هي ما مولفاش نهضرها ديما، وغير هي كنهضر فرنساوية. مع قريت في سويسرا وكملت في الميريكان، عاد دابا رجعت. وكنت مولفة، انا كبرت مع فاميلتي مولفين نهضروا بالدارجة، وكل عام هنايا كندوزو الصيف في المغرب، و واخا مالفة شوية بقى. و ان شاء الله ملي تعرفوا عليا غتشوفوا peut-être que جيتكم بحال، ان شاء الله نكون انا بحال المثل ديالي، ma personnalité préférée هي انجلينا جولي. انا نجي نشبه ليها هي، التعامل ديالها واللي كدير في humanitaire ما كاين بحالها. donc ان شاء الله نجي كنشبه ليهم كلهم، علاش لا؟ وان شاء الله انا نعطي exemple بنات بلادي اللي يقولوا لهم بحال ساره. ان شاء الله ربي اللي خلقني انا، الا جيت انا كنشبه لشي واحد زوين tant mieux، غنشكر الناس، ولكن كنحاول نشبه. حتى paparazzi كيوقفوني، كيم كاراشي، كيم كاراشي. انا طول ولكن كيجيو ملامح peut-être كيتشابهوا. بغيت نشكركم كلكم pour les votes، le soutien و les messages اللي كتصيفطوا ليا، vraiment ça me touche le cœur. Merci ورمضان مبارك سعيد.